هادي المرة الاخرى تمسخر بيا عليلو. ما خليتيش يكمل حكايته. توري لي خدمتي كاع واش كان يهضر كذب. شفتهم الاخرين كيفاش كانوا ميتين بالخوف. قلت لي بلي عندهم واش يحكوا. رجع لي دراهمي، رجع لي. شنو؟ ما تخلصينيش؟ واش عن بالك؟ نمن كاع هاد la mise en scène اللي درتها لي. كي يكونوا عندك les Africains اللي عندهم واش يحكوا تما نخلصك، جيب دراهم لهنا. عندي دين نبيع زطلع من شهر. هذا ماشي المشكل تاعي، هكا كنت تمسخر بيا. صحابك les parkingueurs اللي عهدتني بهم وين راهم؟ ما يحبوش يهضروا مع الصحافة. Voilà. و les lycéens مازال نستنى عليلو، ما نقدرش نتكل عليك. دائما قلبي لي عفايس واعرين، وانا حنجيب البنات انا اللي وتزيد توضر لي في وقتي. ماشي la faute ديالي، يبقى لي نقول كلش كاع الميزيريه اللي جوزها وراس يما العزيزة غير صح. عليلو يرحم بابك، خلي يماك tranquille. خلاص انا وليت نعرفك، رجعت كذاب انت. كي يكون عندك الصح اصلا ولا نخلصك.